رجعت لكم بأغرب تحدي رح أعمله اليوم. أتحداك تسوين مكياج بفرشة الأسنان. أول شي foundation، يلا نبلش. تخيلوا قال فرشة أسناني فيها أنا ماما هيك. نيا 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 فاتوا بمنخاري. أو شكلي رح اضطر اعمل شوية غشايتي، نتفة بس ما رح كتر. نعمل شوية نظافتي لل brush. هلا concealer، يا الله على التحدي. خلص شوية غشيتي مرة تانية. لا أنا ما عم صدق عم بعمل هيك شيء. هلا بدي احط eye shadow، رح اعمل شيء شوي مجنون، بما اني انا شوي مجنونة. عم بمزح، انا مش مجنونة، انا كتير مجنونة. عم شيل ال eye shadow وحطه على الفرشاية. ليكو شوي سمكة. okay عم يبلش يصير في شيء. هلا هيدا الشيء منه كتير حلو. ليكو انا ما بستسلم ورح يطلع حلو، انطروا وشوفوا. هلا ما تحكموا، يمكن كان لازم استسلم. لا بس عن جد زبطت. ليكو كيف مبينة كانه وردي. okay دقيقة رح زبط، رح اجيب لون البنفسجي هيدا ورح احطه هون كانه الورده بالنص ملونة. هيك احلى ما هيك؟ هي احلى يا بلوط. ليكو لكون صريحه معكم ما طلع مثل ما انا توقعت. خلينا نزيد مسكره بركي بيتحسن. اف لك الفرق، wow عن جد يعني صار بيقرف اكتر. عم زيد شوية اخضر من تحت، ما بعرف حسيت هيك معقول يطلع احلى. لا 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 عم بنزعه اكتر. بيرت خلص وقفه. حمرة برتقالية هيك هيك عملنا make up لل Halloween. خلينا نبشعه اكتر بما انه ما رح يزيد بشعة اكتر من هالقد. اكيد صار اسوأ. الالوان ما كتير زبطوا مع بعض، مع انه على الحلقة طالعين حلوين، بس على وجهي بيقرفوا. ايه وحطيت رموش قلت بركي بيزيدوا جمال لل look، ما بعرف زاد. فتحي يا وردة ضمي يا وردة واهربي بعيد قبل ما نخاف كلنا. وهيك بكون عملت make up بفرشة الاسنان، واعطوني رايكم بال comments، وانا بحبكم كتير كتير كتير.